اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من باليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله على النبي الكريم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة، واثبتهم على ملة رسولك، وأوزهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم، وأن يوفوا بأهدك الذي عاهدتهم عليه، وانصر على عدوك وعدوهم إله الحق. سبحانك لا إله غيرك. اللهم انصر عساكر المسلمين، والعن الكفرة والمشركين، ومن حذا حذرهم من المنافقين الذين يكذبون رسولك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وفرق جمعهم وشتت شملهم وزلزل أقدامهم في قلوبهم الرعب، وخذهم أخذ عزيز مقتدر، وأنزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين.